شكراً لوزارة الاستثمار المصرية على احتفالنا في هذه الأمسية بالشعر العامي الغنائي الملحون، ولذلك يسعدني أن أشارك في هذه الأمسية ببعض المقطوعات الشعرية العامية اليمنية، وهو شعر غنائي شعبي ذو موسيقى طروبة، ولكنه في عداء شديد مع قواعد النحو والصرف، ومن أجل هذا فقد تركت النحو وقواعد الإعراب خارج القاعة وقدمت إلى هذه القاعة، وشأنه شأن العامية المصرية والنبطية الصحراوية وغير ذلك. سارق، من قال أني في هواك عاشق؟ مجنون، أقسم لن يكون صادق الحب، أنت الحب والحقائق، لو يكذب الواشي ولو ينافق، معاك معاك قلبي وفيك غارق، فارق وغاضب وادعي وخانق، أمان واثق كن حبيب واثق، هات اسقني ريق الشفا وعانق، حلق وعلق حولي المشانق، سرقت قلبي أنت أنت سارق.